أيها الإخوة الحضور، نرحب بكم مرة أخرى. وكما تعلمون أن للشعر دوره البارز في إحياء مثل هذه المناسبات، وحرصا من المعازيب على إسعادكم وإدخال السرور إلى نفوسكم، فقد قرروا إقامة هذه الأمسية والتي سوف يحييها نجوم الشعراء، نجوم من الشعراء الشباب. لا أطيل عليكم في المقدمة، فدعونا نحلق معهم في سماء الإبداع وفي سماء الشعر. تكون بداية هذه الأمسية مع الشاعر عبد الله السميري، فليتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مسيكم بالخير جميعا. والله أني سعيد ومستانس وفرحان، وبارك لأخوي عبد الرحمن وأقول شد حيلك والله يوفقنا وإياك، والله يرزقك إن شاء الله بالذرية الصالحة. أشكركم كل أبوكم، أشكر قناة صدى والمصورين والطاقم ومهندس الصوت، كل أبوكم والجمهور الحاضر، وأشكر أخوي سعود وأشكر إخوان الشعراء. والله ما أدري وش أبدأ به الربع، بس يقول يا الله يا رب السمك في الغبة، يا الواحد الواحد ولا لك ثاني. ارحم سعود برحمتك والطبه، والسر الأمر يا عظيم الشاني. سعود أعرفه كل ريع يذبه، وسيع صدر ألا وسيع بطاني. أحيانا تستانس منه وتحبه، وأحيانا لا بسم الله الرحماني، وأحيانا طيب والمثل يضربه، وأحيانا لا شعله ولا دخاني، وأحيانا بأفعال العرب يتشبه، وأحيانا يسبقهم على البيباني، وأحيانا أقول إني عليه مشبه، وأحيانا أقول إنه ولد جيراني. وإن قلت على سعود ولا ربه قام يتلقف في ويتحداني. الأولى والكل شيء نسبه، الثانية فيها كلام ثاني، ناصحك ما طاوعتني يا الدبة، قدام لا تدخل بعالم ثاني. قد قلت لك قرن القدح وحلبه، يا الفاني اللي في الشقاء متفاني، لا تجمع دقاق الحطب وتشبه، تحرق به الأحياء على السكاني. نار الشقاء في المجتمع مشتبه، بقول غير الله لا يبلاني، لا تشيل صوت الأغبياء تضربه، وتقول عاد أبوي ما رباني، ترمي بنفسك في البحر والغبة، وتقول باللولو وبالمرجاني. حبل من العدة الطويل يشربه، حبل الخسارة في رقبته الثاني، والجرح لدكتور يعرف طبه، اللي من جروح الزمان تعاني، واللي يشوف النفس هبه هبه هب الهوى بسم الله الرحمن. قصر شنبك ورب دقنك ربه، ولا تشرب الشيشة ولا الدخاني، وإذا مشيت الدرب حبه حبه، لا أصدق ساهر ولا سهراني، وكل العنب له أنت حبه حبه، ولا لا تشتمني ولا تشناني، وخشم الزمن يسعود حبه حبه، وقل له لا يذكرني ولا ينساني، لا أنا ابن عمي وأحبه حبه، يجري مع دمي ومع شرياني، واللي براسه حب يطحن حبه، لأني هدى ويعوذ الشيطاني، واللي من الحبة يسوي قبة، لهم من ربعي ولا صدقاني، والشعر ما هو نصب لأجل نصبه، ولا عشان يقال صح لساني، الشعر يكتب بفخر واكتب به باسمي واسم جمهورية المتفاني، الشعر أسوي دلته وأصبه، وقهوة الأول وقهوة الثاني، والشعر أشكل منتخب والعبه، وأزم به الألمان والطلياني، يا كثر شعار متبطي صبه، منافسة شعري ولا قفاني، ماني من قوم اكتبه وشطبه، من قوم من جدلان والغيداني، يا ما حلا سجل القدم مع خبه، في نجد ولا الصلب الصماني. ترى الحضيض اللي يحبه ربه، ويجزاه بالرحمة وبالغفران. سلامتكم. صح لسانك. شكرا للشاعر عبد الله السميري. الآن ننتقل للشاعر سعود الحافي، فليتفضل مشكورا. مساكم الله بالخير يا الربع. والله العظيم ان نتشرف بالأمسية، ونتشرف بالحضور، ونتشرف بقبيلة حرب، ونبارك لأخونا عبد الرحمن والله يوفقه. عبد الله السميري ظلمني، حسبي الله ونعم الوكيل. والله لاني بدبه ولا بس، حسبي الله عليك ونعم الوكيل. موتي قهر يا وصمة الذل والعار، جبين لما حر والنصر باقي، عيشي حياة له في حانة البار، على جباه الروس حمر الطواقي، كوخ الجليد اليونس الشمس ينهار، وبيت الشرف له في الطويلة مراقي. هذا هو الموجز وتفصيل الأخبار، مما يسبب عبرتي واختناقي. ذاب الطموح عن الهدف واصبح بخار، ولا حصل بين الاثنين التلاقي. على صفيح ساخن يشتعل النار، ما خمدت ناره مياه السواقي. وحاولت افر عن القدر وابني جدار، ولا فاد فيه اجراء يا الاستباقي. ولا زلت بين الداب والنار والغار، على ميولي في الزمن واشتياقي. يا جار لا تبحث خفى الجار لو جار، معك حكمة سود الليالي وثاقي. يا جار لا تبحث خفى الجار لو جار، معك حكمة سود الليالي وثاقي. عزفت موال السوالف على اوتار مشاعري، لكن اللي صرت هاقي. انا بدوي يسوقني دمي الحار، يمكن على خدك يحول اطراقي. سكنت لك في منتجع five star، وانا بخيمة نجد بيتي رواقي. وان كان غرك ضوح شاليه الايجار، شاليه يا الخلاب نخله وساقي. وان كان كيفك خمر من كف خمار، كيفي على الدله وطاسة ياقي. جب جايزة نوبل وجايزة الأوسكار، وعود على جعبتك ويش انت لاقي. حنا حصدنا جايزة طب واختار، فالطيب والنخوة وريف الطراقي. لو الحياة اليوم عجاج وغبار، تلقى الجسد مرتاح والذهن شاقي. طاح الذهب فالمجتمع والتنك طار، ولا باقي الا الطيب فيها بواقي. من دي الحرمة حطم ارقام الاسعار، وارخص ثمن فالكون جثة عراقي. هذا وصل 5 ملايين دولار، وهذه بطلقة نار والجو راقي. وترمى وتنهش لحمها كلاب الاهوار، ومن دي الكوكب شرقنا وسط واقي. السلام عليكم. شكرا للشاعر سعود الحافي. ننتقل وإياكم إلى الشاعر محمد بن أيه الأسيدي، فليتفضل مشكورا. أحب أرحب الشيخ محمد بن عبيد بن شفلوت، وعندي قصيدة ثورة حنين بعد ما صارت المشاكل في الأحساء، وهي يومنا حضرنا بالهفوف اليوم. أقول ألا يا أهل الهفوف، وشو صار بالهفوف، وش أخبارها من بعد ما حصلت الثورة. سلامي على الدار الذي يحبها ملوف، يزيد الخفوق وكل ما زاد بشعوره. إذا كان تيار الفتن يعصف بعصوف، تضيع الهقاوي كل ما قام خنوره. إذا كان تيار الفتن يعصف بعصوف، تضيع الهقاوي كل ما قام خنوره. وكل ركب دبابه وزورق وخطوف، وتعزوا عزويهم على العز مخبوره. وإذا كان قصده يبي يغير الحاكم المعروف، إذا كان قصده يغير الحاكم المعروف ويحاول يمشي بيننا حكم دستوره، بقول له الطبطي دام ما منك خوف، ما دام السلاح الدين والنفس مسروره. من حدود صنعاء يا حدود الجوف، ومن اقصى الحجاز يا بعد راس تنوره. وحنا جنود القايد صفوف خلف صفوف، على الامر كل ماشي حسب طابوره. وحنا جنود القايد صفوف خلف صفوف، على الامر كل ماشيين حسب طابوره. وقل لا الله كانه مرسلك مدفوف، يحاول يزعزع ديرة دوم معموره. وقل لا الله كانه مرسلك مدفوف، يحاول يزعزع ديرة دوم معموره. عليها الركاد ان كان للصحيح يشوف، ترى يبشر بطبه ويبشر بدكتوره. عليها الركاد ان كان للصحيح يشوف، ترى يبشر بطبه ويبشر بدكتوره. ومن دون دولتنا نقف وقفة الملهوف، إذا كان مس الدار في راس الظفور. سلامتكم. صح لسانك. شكرا للشاعر محمد بن أيه الأسيدي. وننتقل وإياكم الآن ومع المنشد فهد الحربي، فليتفضل مشكورا. شيء السلام عليكم، مساكم الله بالخير جميعا. أبارك لأخوي عبد الرحمن والله يوفقه. هذه الشيلة الشاعر عبد الله السميري يقول فيها: سلام يا البرق ويا الشاعر زياد، سلام يا ربعي شبابك كلها، حنا شباب بالمواقف والعناد، اللي بغينا حاجة النصر لها، وزياد ولد حجاب في ظهر الجواد، مثل شباب والحمول اشتلها، شيخ ولد شيخ كفو والسنع تقبل له بالمختصر يا حرب والعلم الوكاد، أنتم شجرة ظلنا من ظلها.